اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء بذنوبنا فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفراتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك واجعلنا أغنى خلقك بك وافقر عبادك إليك وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله اللهم جنبنا وبنينا أن نعبد الأصنام واجعلنا ممن يحيا على كلمة التوحيد ويموت عليها اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا من الفهم عنك وعن رسولك صلى الله عليه وسلم ما يبلغنا درجة الصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك يا ولي الأبرار أن تلهمنا الاستغفار بالأسحار والتسبيح طرفي الليل والنهار يا عزيز يا غفار اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والهرم والمغرم والمأثم ونعوذ بك ربنا أن نرد إلى أرذل العمر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نعوذ بك من العجب والغرور ونعوذ بك من كل الشرور ومن كل خوان كفور سبحان العالم بكل مكنون إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون بيده ملكوت كل شيء وإنا إليه راجعون نسألك أن تغفر لنا ما جنت أيدينا ونعوذ بك من مرض ألم بنا أو يعدينا ونعوذ بك من كل مرض ألم بنا أو يعدينا ونعوذ بك من كل شيء يؤذينا أو يشقينا اللهم إنا نسألك أن تصلح الحال والمآل فأنت خير من يجيب السؤال اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واصلح أولادنا وأولاد المسلمين وانصر جنودنا ورجال أمننا اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده وأعوانهم لكل ما تحب وترضى ووفقهم لكل ما فيه صلاح للبلاد والعباد ولكل ما فيه عز ونصر للإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين إلهنا هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.